جميع انواع بنادم تفهمت ليا، الا هذاك النوع اللي بنت غاده في الزنقة وهو غادي تابعها في حلك، بنت غاده وهو تابعها كيجري وراها باش ياخذ المرجع. خويا واش عرفتي كيفاش كتبان ولا ما عرفتيش كيفاش كتبان؟ راه تيعيفوكم اصاحبي، راه راسك خاصو يعيف راسو من البلانات بحال هادو. واش باك اصاحبي كبرك وتقاتل معاك وخسر عليك فلوسو كاملين وما خلى ما دار معاك باش انت في الاخر طلع ليه بحال هكا وتبقى غادي تابع بنت في الزنقة بحال هكا؟ واش عرفتي كيفاش كتبانوا ولا ما عرفتوش كيفاش كتبانوا؟ والواعره في هادشي كامل هي فاش كياخذ المرجه وكيرجع زعما عند صحابو فرحان بحال دار لينا شي انجاز. خويا راه البنت فاش كتعطيك المرجه راه ضامنات معاك وشفقات عليك وبغات تفك منك وتصافطك في حالك. راه كتمشي عند صحاباتها راه كيبقاو يضحكوا عليك، راه كتولي تبان لهم بحال شي كلب، راه كتقول لهم ما عطيتو مرجي باش نتفك منه ويمشي في حاله وما كتجاوبك ما والو، وانت ضيعتي كرامتك وال value ديالك والقيمة ديالك وشحال من حاجة. مالك على هادشي كامل؟ عطي اخويا شوية القيمة لراسك وعطي شوية ال value لراسك، وفيق اخويا معنا شوية ودير النفس، ديروا النفس الدراري وترجلوا معنا، ترجلوا معنا وحيدوا منكم هاد البلانات الله يرضى عليكم. وصيفط هاد الريل لصاحبك اللي كيدير هاد البلانات، واخا عارفو غير كيضحك وكيديرهم غير يتنص بهم، قول لي هاد الضحك ما تبقاش دير، واخا غير بالضحك ما يبقاش يدير هاد البلانات هادو. وانت اختي كتبي لي في commentaire كيفاش كتشوفي بنادم اللي كيبقى تابعك في الزنقة ولا شي واحد انت غاده هو تابعك كيجري وراك في الزنقة، كيفاش كتشوفيه وكيفاش كيبان لك. نشوفكم في الريل الجاي وتهلاو لي في راسكم.